جميعا التعازي إلى مولانا صاحب العصر والزمان، أرواحنا فداه، في ذكرى وفاة جده الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله، خاتم الأنبياء والمرسلين وسيد الخلق أجمعين. ونسأله تعالى أن يرزقنا في الدنيا زيارته وفي الآخرة شفاعته، وأن يجعلنا من المتمسكين بسنته وسنة آله المعصومين من بعده، إنه سميع مجيب. نتابع الحديث معكم أخوتي الأحبة في موضوع التوسل الذي كان في آخر لقاء سابقا المحاضرة الماضية، وبعض الشبهات التي ترد على شيعة أهل البيت عليهم السلام فيما يقومون به من الزيارة والدعاء والتبرك بأضرحة الأولياء والأنبياء والأوصياء وما شاكل ذلك. فهناك عدة شبهات تثار في هذا الموضوع، ولا بد من البيان والرد على هذه الشبهات، لأنه هناك حديث شريف ثابت صحيح في صحاح أهل السنة يقول عن النبي صلى الله عليه وآله. هذا الحديث يقول، وهذا طبعا الحديث المفروض هم يلتزمون به، يقول: إني لا أخاف عليكم أن تشركوا من بعدي. يعني لا يخاف على أمته صلى الله عليه وآله ماذا؟ الشرك، وإنما يخاف أمورا أخرى. ويذكر الحديث الشريف، وهذا الحديث دائما نسمعه في الإذاعات والقنوات وفي خطب الجمعة في دول الخليج، في مصر، في المغرب، دائما يقرأ: ما أخاف عليكم الشرك. إذن ماذا معنى ذلك؟ يخاف أمور. إذن لماذا هذا التركيز على هذه القضية، أنه هذا الشرك ينافي التوحيد، هذا كذا؟ هذا من حيث المبدأ، يعني هذا حديث صحيح وثابت، فإذا معنى ذلك النبي لا يخاف الشرك، يخاف أمور أخرى. هذا رد بالبداية كمقدمة. ولكن نريد أن نتابع الموضوع التوسل من حيث الشبهات التي ترد على هذا التوسل. من جملة الإشكالات هي هذا الأمر، وهو يقولون إن الإنسان الله تعالى أقرب إليه من حبل الوريد، ونحن أقرب إليه من ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. والله تعالى قال لحبيبه المصطفى صلى الله عليه وآله أنه قل لهؤلاء بأنه ادعوني أستجب، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. لماذا يذهبون يدعون بفلان وفلان ويتوسلون؟ هذه الشبهة، هذا الإشكال، هذا هو الإشكال. أعيد ألخص الإشكال. يقولون هكذا: إن الله أقرب إلى الإنسان من حبل الوريد، وهو قال ادعوني أستجب، وهو قال وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. فلماذا يذهبون إلى الأنبياء والأئمة ويتوسلون بهم؟ يعني يقولون: يا محمد صلى الله عليه وآله، يا فاطمة الزهراء، يا أمير المؤمنين، إنا نتوسل بك إلى الله. يدعون الله دايركت مباشرة، هو أقرب إليهم. هذه الشبهة. فأولا هذا السائل أو هذا الذي يقيم هذا الإشكال، هذا المشكل، هل هو يريد أن يحرم التوسل، أم أنه يريد هذا أفضل من ذاك؟ هذا الطرح بهذين الأمرين. هل هو أن التوسل حرام، أم أن هذا أنه يأتي إلى الله مباشرة أفضل من التوسل؟ فإذا المسألة سوف نناقشها من جانبين: هل أن التوسل حرام أم لا؟ والمسألة الثانية: هل أن الذي يتوسل أفضل أم الذي بدون توسل؟ يعني التوسل ماذا هو؟ يتخذ الوسيلة الواسطة، يعني نقول وسيلة النقل، واسطة النقل،
هذه يعني أنا لما أريد أسافر إلى مكان، مرة أمشي على رجلي ومرة أركب سيارة، فالسيارة واسطة ونقل، وسيلة نقل. فأنا أريد حاجة عندي أريدها أن تقضى، فمرة أروح للوزير أو الملك أو الرئيس بنفسي، ومرة أخذ واحد يعرفه الملك والوزير وما يعرفني. فهذا لقضاء الحاجة. هذه القضية تماما. أريد حاجة من الله تعالى، مرة أنا أطلب بنفسي، ومرة أشوف واحد قريب إلى الله والله يحبه واتخذ وسيلة إلى الله تعالى. فالإشكال الذي يرد هو الآتي من الإشكال الثالث في هذه المسألة. يقولون أنك عندما تتوسل بالمخلوق يعني تستعين به لقضاء حاجتك، وأنت في كل يوم تقول إياك نعبد وإياك نستعين، يعني لا نعبد غيرك ولا نستعين بغيرك. فكيف تتخذ وسيلة وتدعو الله وتستعين بهذا المخلوق إلى الله تعالى في قضاء هذه الحاجة، وأنت تقول وإياك نستعين، يعني يا ربي أنا ما أستعين بغيرك، كما أنه لا أعبد غيرك لا أستعين بغيرك. فذا صار عندنا كم شبهة إذن؟ 3. أما الشبهة الأولى حرمة التوسل، فترد عليها الآية المباركة: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. ابتغوا، الآية ابتغوا إليه الوسيلة يعني اطلبوا. فهذا أمر إلهي بأن نطلب الوسيلة إلى الله، يعني الوسيلة إلى الله، وابتغوا إليه يعني إلى الله. فإذا هناك وسيلة تكون إلى الله. فإذا من ناحية شرعية نحن بأمر من الله تبارك وتعالى، بل مستحب، سنة إلهية وأمر إلهي. إحنا لما نتوسل إلى الله بالوسائل، الوسائل يعني الوسائط، مثلا الصلاة وسيلة، القرآن وسيلة، قراءة القرآن وسيلة، دعاء الوالدين وسيلة، النبي وسيلة، الأئمة وسيلة، المؤمن الصالح، من الواحد يجي المؤمن صالح يقول له ادعوا لي الله تعالى، هذه وسيلة حتى تقضي الحاجة، حتى الله يغفر لي، حتى الله يحقق لي كذا. هاي كلها وسائل. العمل الصالح وسيلة. فهذه وسائل، وإحنا لما نتخذ هذه الوسائل مرة تكون غير مشروعة هذه الوسائل، ومرة تكون مشروعة. فبما أنه هذه الوسائل مشروعة لأن فيها رضا الله تعالى، إذن التوسل بوسائل مشروعة هو مستحب. هو ماذا؟ مستحب، لأني أنا أنفذ الأمر الإلهي. وابتغوا إليه الوسيلة. ابتغي يعني أطلب. إذن أنت مأمور من قبل الله تعالى على الأقل. طبعا الأمر بالأصول ينصرف إلى الوجوب، لولا أن هناك دليل أنه هنا لا يراد منه الوجوب، لأن هناك قرينة، لوجب علينا أن نتوسل. كان ما يجوز أن ندعو إلا بطريق الوسيلة، لكن لأن هناك قرينة تخرج هذا الأمر الوجوب من الوجوب إلى الاستحباب، لأن بالأصول الأمر إذا صدر ينصرف إلى الوجوب إلا أن تأتي قرينة تصرفه إلى غير الوجوب، والنهي إذا صدر ينصرف إلى الحرمة إلا أن تأتي قرينة فتصرفه إلى غير الحرمة. هذه قاعدة أصولية عند الجميع، عند كل المسلمين. فلأن هناك دليل أنه هذا الأمر وابتغوا إليه الوسيلة أطلبوا، يعني لأن هناك دليل وهناك قرائن بأنه هذا الأمر لا ينصرف إلى الوجوب، فجاز لنا أن ندعو الله مباشرة، وجاز لنا